السلام عليكم حبيباتي ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين. حبيباتي، هنايا حبيت نبدا لكم الفيديو بهاد المناظر الخلابة والألوان الرائعة اللي استمتعت بها، حبيت نمتعكم معايا. حبيت كمان نشكر جميع الناس اللي دعمتني واللي دعمتني باللايك ودعمتني بالاشتراك. شكرا لكم حبيباتي، شكرا جزيل الشكر، وشكرا على الانتقادات وشكرا على الكلام الطيب اللي راكم تشجعوني به في les commentaires واللي راكم تشجعوني به حتى في الخاص عندي. شكرا على كل كلمة دعمتوني بها، وشكرا على كل كلمة قلتوها لي. شكرا حبيباتي من كل قلبي. شوفوا حبيباتي، هنايا نوض الصباح رحت لل pépinière نجري. انا من محبين الورود ومحبين النباتات. رحت جبت زوج تاع les plantes، جبت هادي وجبت واحدة اخرى في ال orange، عجبوني بزاف. شوفوا هاد الالوان الخضراء، vraiment تعطيك l'énergie وتعطيك الطاقة الايجابية. حبيت ن partager معكم هذا الفيديو حبيباتي. شوفوا هنا حبيباتي، غادي نعطيكم وصفات تاع الجزر، عصير الجزر ولا زروديه ولا الكروطه. احنا عندنا الجزائر كبيرة الله يبارك، كل ولاية وكيفاش يقولوها يسموا هذا النوع من الخضر. شوفوا حبيباتي، هنا عندي 3 كيلو عفوا 3 كيلو جزر، قطعتها رقيقه كما راكم تشوفوا باش تعاونكم في الطياب، parce que الجزر شتي كي يكون عاصي des fois يغبن شوية يشد في الطياب، بصح كي تقطعيها هكا رقيق يطيب معاك بسرعة. انا كنت هنايا شوية مزروبه، قطعته رقيق رقيق، كملت كاع هذيك الكمية اللي عندي، درتو هنايا في الطاجين، ولكن هنايا الطاجين جاني شوية صغير، alors حولته في la cocotte. تقطعيه كامل بنفس الطريقة كما راهو موضح في la vidéo. هنايا بعد ما قشرته ونقيته bien bien ودرتو في la cocotte، ديري الماء على حسب ما تتغطى لك هذيك كمية الجزر اللي راهي عندك. حذاري ما تقويش الماء بزاف. انا عندي هنايا 3 كيلو، درتو فوق النار قيس ما كي toucher الجزر تاعك تعرفيه باللي خلاص طاب، تجبديه تميكسيه كاع، تميكسيه، essayez باش تميكسيه le maximum حتى يولي معاك سائل. هنايا حبيباتي بعد ما ميكسيتو كامل بديت نزيد له في الكمية تاع الماء. شوفوا كمية الماء حبيباتي ما تتقيدوش بها، انايا حبيته يكون شوية ثقيل، واللي تبغيه خفيف تزيد له الماء على حسب الذوق اللي راهي حباتو هي. كيما راكم تشوفوا حبيباتي، هنا راني نشوف في la texture، هنايا ماما راهي الكاميرا فيا. هنايا شوفوا حبيباتي la texture تاع ال jus، انا نبغيه شوية ثقيل ما نبغيش خفيف بزاف. عفوا، voilà كيما راكم تشوفوا حبيباتي. هنايا زيدي له 4 تاع les pots تاع الياغورت بذوق الخوخ. لازم حبيبتي ديري ذوق الخوخ، ما ديريش ذوق الفراوله ولا ديري ذوق واحد اخر. انا هنايا صاحب المحل غلط لي طاني في وسطهم واحد فراوله، ولكن معليش، هي من المستحسن في الوصفة ديري له ذوق الخوخ، يكون من الافضل. voilà هنا ديري الخوخ وحتى السكر حبيباتي. السكر كيما تبغي نتيا، تبغيه حلو بزاف زيدي كمية السكر، تبغيه حلو غير تما قسمه تشربيه. surtout السكر حبيباتي ننصح به الناس اللي مرضى بالداء السكري، ان شاء الله ربي يشفيهم، انا امي واحدة منهم، donc ما حبيتش نقوي السكر بزاف. دوك نوريكم الكمية اللي ديتها في هذه 3 كيلو. هنايا كي دقتو صرت باللي خاص شوية فيه le goût تاع الياغورت، زدت هذاك le quatrième. Voilà donc هنايا انا en tout درت 4. كمية سكر درت كاس تاع سكر. هنايا انا كاس كفاني parce que ماما فيها déjà diabétique. نطلب من الاخوات ربي يجيب لها الشفاء ان شاء الله، ادعوا لها ربي. وهنايا زدت له القارص اللي هو الليمون، زدت له حبه. حبيبتي الا ما عندكش القارص تقدري تبدليه بالبرتقال، parce que ذوق البرتقال يتماشى بزاف مع الجزر. انا كانت عندي حبه قارص زدتها مع هاد الكمية اللي عندي. لو كانوا عندي زوج حبات او ثلاثة نديرها. كما نعرفوا حنا نبغوا القارص بزاف، وكمان هو غني بال vitamine C، وهذا ال jus حبيباتي مغذي وشباب وطبيعي تاني 100%. وهذه هي النتيجة حبيباتي، نتمنى منكم تجربوها. وصفة رائعة رائعة وجميلة جدا، وحتى المذاق ولا أروع. ننصحكم حبيباتي تجربوها، ولكن حبيباتي ما تتقيدوش بالمقادير اللي عطيتها لكم، كل واحد وعلى حسب أفراد العائلة اللي عنده. وهنايا حبيباتي حبيت نتقاسم معكم مشترياتي للشهر الفضيل. كما العادة حبيباتي حنا كجزائريات نبغوا دائما نشرو حاجة جديدة ونزيلوا الطاولة تاعنا في رمضان. شوفوا حبيباتي شريت هاد ال saladière مع les tasses تاعها 6. هادي حبيباتي شريتها ب 150,000، 150,000. ديري فيها une salade de fruits ولا ديري فيها وتحطيها فوق الطاولة. الاسعار حبيباتي راهي جد جد غالية. هذه حبيباتي كنت شريتها déjà، شريتها ب 450,000 القرعة هذه باش نديرو فيها les jus تاعنا. شوفوا شحال عندها منظر بزاف شباب كما راكم تشوفوا، وعندها 6 تاع الكيسان. كاين الكيسان اللي يجوا شكل هكا دائري، وكاين الكيسان اللي يجوا شكل معين شابين. وشريت معاها هادو les sets de verres، شريت 6 في 6 15,000 للوحدة، 15,000 للوحدة. تعطيك تاني منظر شباب في الطاولة، تجي présentable. وايضا حبيبتي شريت هذه باش نحط فيها كي نكون نطيب هكا فوق ال potager، نحط فيها la cuillère، نحط فيها spatule، la fouille، حاجة اللي تحبيها تكوني تخدمي بها باش ما توسخيش البلاطو تاعك تحطيها فوقها. وشريت هذا البلاطو حبيبتي باش نقطع فيه الخضرة les fruits. هذه حبيبتي شريتها 20,000. وشريت هاد الطوابع تاع les salés، راهم كاين كاع الاشكال تاعهم في السوق. انا شريت هذه تاع النجمة وتاع القلب، عجبوني بزاف la décoration تاعهم، من بعد نبارطاجيها معكم نوريكم كيفاش تجي. وشريت هذه حبيبتي باش ندير فيها العجين تاعي باش ما ديريش هذاك الغطاء من الفوق، جاية محكمة الاغلاق شابه بالبزاف، la qualité تاعها حتى la matière تاعها شابه، دير 30,000. هادو الكيسان حبيباتي شريتهم 60,000 la marque Luminarc 6، ملاح les jus للماء تاني، عجبوني بزاف الشكل تاعهم عجبني شباب. كما قلت لكم شريتهم 60,000. وشريت هاد السلة تاع الماعن. هاد السلة حبيباتي انا في الحق ما كنتش باغي نشري هادي، كنت باغية تاع هادوك تاع ال inox، mais لقيتهم بزاف غاليين، 1,900,000 1,800,000، جاوني شوية غاليين، فقلت نديباني روحي بهادي بلا ما ان شاء الله فتح علينا ربي ونشري هاديك اللي حبيتها. شريتها في ال gris على حساب la couleur تاع المطبخ تاعي. وهنايا حبيباتي ال service تاعنا principal تاع الطاولة، شبح الطاولة هذا حبيباتي. انا كان عندي les services هنايا، بصح هذا كان عاجبني من زمان malgré ال modèle تاعها قديم، بصح كنت حابة نشريه فشريت من هذا 1,450,000، فيه 26 pièces. وهادو les pièces كل وحده فيها 6، وكاين واحد carré كبير وواحد تاني rectangle تاني كبير. Les salades، شوفي la décoration تاعها تجي بزاف شابه في الطاولة تاعك. وشريت حبيباتي هادو les papiers serviettes، كانوا دايرين فيهم promotion، والله ما راني عاقلة شحال شريتهم. ملاح في الدار زيادة، نستعملوهم بزاف في الشهر الكريم. وشريت تاني هادو حبيباتي باش نديرو فيهم les crèmes dessert. هادي لقيتها دير 80,000، شريت وحده فيها 6، شابه عجبتني. Des verres à pied شابين عجبوني. وشريت هذه حبيباتي اللي تقشر البطاطا باش ديري اشكال البطاطا. وشريت حبيباتي هذا ال fouet، شريتها بال 35,000. انا من عشاق القهوة والكابوتشينو حبيباتي، شريت هذه الاله باش نستمتع بالكافي تاعي. وكاين حبيباتي واحد الفيديو راح نوضح لكم. هنا كان البنات اللي ما عرفوش يديروا لي abonner، شوفي حبيبتي دخلي la page تاعي، كتبي يوميات سلسبيل عندك في التليفون، راح تطلع لك الصفحة تاعي، تلقاي الزر هنايا s'abonner ولا subscribe ولا اشتراك، تضغطي عليها وزيدي حبيبتي فعلي الجرس ليصلك اي جديد نديره. هنا كاين tout، دركي عليها، ضغطي عليها ودخلي la vidéo حبيبتي، la vidéo تاعي ديري لي j'aime. وشكرا حبيباتي، شكرا شكرا على كل الدعم، والى فيديو اخر حبيباتي، والى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله.